لازم تكتب وانت بتذاكر، وتعالى اقول لك ليه. احنا عندنا نوعين من الذاكره، ذاكره طويله المدى وذاكره قصيره المدى. الذاكره قصيره المدى مش بتقعد وقت طويل معاك واخرها دقيقه واحده مش اكتر، على عكس الذاكره طويله المدى اللي ممكن تقعد معاك العمر كله. الفكره بقى في ايه؟ ان كل واحده من دول عندها نوع المعلومات اللي بتحبه اكتر من التاني. الذاكره قصيره المدى بتحب الحاجات السمعيه اللي بتخش لها على هيئه اصوات، على عكس الذاكره طويله المدى اللي بتحب الحاجات المرئيه، الحاجات اللي بتشوفها بعينك وليها دلاله معينه عندك. عشان كده انت مش بتحفظ اي حاجه قريتها او سمعتها مره واحده بس، لازم تكررها عشان تقنع مخك انه يحفظها. في حين بقى انك لو كتبتها بايدك اكتر من مره هتلاقي نفسك حفظتها اسرع. وما تقوليش انا بفهم ما بحفظش، عشان الفهم هو مرحله متقدمه من اللي انت حفظته، فلازم تحفظ الاول عشان تعرف تفهم. انا عارف انه مجهود عليك، بس انت كمان عارف ان مفيش حاجه بتيجي من غير مجهود. بس كده، دي كانت معلومه محدش طلبها مني. فولو، شير، وسلام.